في حاجة تانية شبهها برضو حصلت في الكلية، ان هي كان في مسألة يعني عن تحديد نسبة البروزيتي او المسامية، يعني الثقوب الموجودة في نوع معين من الصخور، وليكن مثلا ساند ستون. الساند اللي هو الرمل ده لما يكون ملزوق في بعضه في طبقات سفلية يسمى ساند ستون، بيكون ملزوق مثلا بأي مادة قوية. ولكن بالنسبة لصناعة البترول بيهتموا جدا بحساب المسامية أو البروزيتي، لأن هو ده الأماكن اللي ممكن يتواجد فيها البترول في البور سبيسز بتاعت الساند ستون مثلا. فمهم جدا ان المعامل يكون عندها طريقة ان هي تحسب البروزيتي في الأحجار. فلو كانت الحجر اللي احنا حصلنا عليه او عايزين نقيس البروزيتي بتاعته له شكل غير متناسق، فبتصلح له تجربة معينة ان هم يحاولوا يضخوا مية جواه ومن كمية محددة من المياه، وبعدين نشوف الكمية اللي نقصت قد ايه من الكمية الأصلية للمية اللي احنا كنا بنضخها جواه. يعني زي انت كنت عندك لتر مية، حاولت تحقن الصخر بما تستطيع أن تحقنه من المياه، فاللتر ده قل مثلا 10 مليمتر. فنحسب 10 مليمتر اللي راحت للصخر ديت كام في المية من الحجم بتاع الصخر، ونشوف نقدر المسامية بتاعته أو البروزيتي بتاعت الصخر. دي طريقة. لكن في طريقة تانية، كان في مسألة عطاها لنا في سيكشن معين، ولم أتبنى هذه الطريقة، يعني لأني لقيت معطيات أخرى في المسألة اللي عطاها لنا عشان نحسب منها البروزيتي بتاعة الساندستون. أولا أهم شيء إن كان الساندستون سلندر، زي بايب، يعني كأنه بايب يعني، وبيكون فعلا هو مقطوع من الأرض من أعماق، يعني على هيئة سلندر. يعني بيكون في الحاجة اللي بتقطع العينة ديت بتكون مشرشرة، يعني لها جوانب مشرشرة كده، وتلف جامد، فتبتدي تنزل ويطلع عندك أسطوانة، شكل أسطواني له طول وله دايرة ولها قطر معين. فممكن نحسب حجم هذه الأسطوانة. أسطوانة من الساندستون لها حجم معين، وفي كثافة نوعية specific gravity للساندستون عطوها لنا في المسألة. يعني المسألة جات سلندر أطوالها كذا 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 كذا، فممكن نحسب الحجم. وعندنا المية، وبعدين حطيناها في المية. ده الطريقة بتاعت الطريقة التقليدية، إن حطينا الأسطوانة ديت في مية ودخينا المية، فالمية قلت قد كده. احسب البروزيتي بتاعت السلندر ديت او العينه من الساندستون. فكل الانظار او كل الكلام اللي كان قبل كده موجود، انك هتاخد كميه الميه اللي قلت وتشوف دي تساوي كام بالنسبه لحجم الساندستون او العينه الصخريه اللي احنا عايزين نشوف المساميه بتاعتها. فمعظم الناس اتبعوا هذه الطريقه وراحوا للمعيد اللي كان موجود صحح لهم صح. انا ألحت عليا فكرة اخرى، وهنا زي ما بقول لك ان انت تتعلم من تصرفاتك انت، ايه اللي بيحصل جواك، وهل اللي بيحصل جواك ده شيء جيد تتبناه وتنميه، ام شيء سيء يجب ان تتخلى عنه وتصرف النظر وتتجه اتجاهات اخرى. يعني الانسان لازم يكون متابع للي بيحصل جواه، ما يكونش غافل عما يحدث داخله. انا لقيت زي ما بقول لحضراتكم رغبه ملحه ان انا احلها بطريقه تانية خالص،
انا لاحظت اللي هي جانب الملاحظه، لاحظت وجود معطيات تكفيني اني احل هذه المساله بطريقه اخرى تماما. ايه هي الطريقه؟ الطريقه ان عندي حجم، اسطوانه لها حجم معين حسبته، وعندي سبيسيفيك جرافيتي. سبيسيفيك جرافيتي يعني ايه؟ يعني وزن الوحده من هذا النوع من الصخور. يعني لو عندي سنتيمتر مكعب وزنه يكون كذا، طيب هضرب الوحدة دي في الحجم، هيطلع الوزن إذا كانت هذه العينة أو إذا كان هذا الصخر خالي تماما من المسامية، ما فيهوش أي بور سبيسز، ما فيهوش أي مسام. لما أضرب الحجم بتاعه في الكثافة النوعية المتعارف عليها لهذا الصخر، هعرف وزنه إذا كان لا توجد به أي مسامية. ثم هطرح من هذا الوزن اللي هو عديم المسامية وزن العينة اللي هي عندنا بقى في إيدينا، لأن هم عطونا وزنها كمان. هطرح الوزن بتاع العينة اللي فيها مسامية من الوزن العينة المصمتة التي لا توجد بها مسامية، ما فيهاش بور سبيس خالص. الفرق بين الاثنين، الفرق بين الوزنين لما اقسمه على الوزن بتاعها وهي ما فيهاش بور سبيس خالص، هو ده اللي هيديني البوروسيتي بالنسبة المئوية برسنتج وايز. فحليت المسألة بهذا الأسلوب، ما لمستش بقى المعطيات بتاعة المية والمية قالت ايه والكلام ده. انا حليتها بطريقة تانية خالص، عن طريق الحجم والوزن المعطى لنا مقارنة بالوزن الوهمي اللي انا حسبته بتاع نفس هذا الحجم ان لم يكن فيه مسامية على الاطلاق، وطلعت نسبة المسامية. الحل النهائي كان متطابق مع الزملاء اللي اعتبروا او اللي اتخذوا طريقة ضخ المياه في العينة. فرحت للمعيد اللي كان بيصحح للطلبة، وكان لازال في حوالين منه ناس كتيرة بتصحح المسألة صح صح صح. فجاء عندي انا وبص كده على المسألة، لقى الخطوات بتاعتي ابسط بكتير من الخطوات الاخرى. فقال لي ايه اللي انت عامله ده؟ قلت له المسألة حلتها. فقال لي مسألتك غلط، وكان في زحمة حواليه. قلت له ليه غلط؟ ما هو شوف الناتج النهائي عندي وعند الأخ ده والأخ ده اللي انت معلم له ان الطريقة بتاعته صح. فقال لي لا، انا بقول لك ان اللي انت عامله ده غلط. قلت له خلاص غلط غلط، ورحت راجع تاني على البنش اللي كنا فيه في المعمل، وقعدت ادردش مع اصدقائي مش عارف ايه، وهو المعيد قاعد لوحده على الديسك اللي كانوا بيقعدوا عليه، زي ما تقول قاعد يفكر تاني فيها او كده. وبعدين ابتسم كده وقال لي تعالى عشان عايزك. رحت له، قال لي لا هات الكراسه بتاعتك كمان. فجبت الكراسه ورحت له، فراح باصص كده فيها وعلم علامه صح، وقال لي طريقه حلك صح 100%. قلت له طب مش تعلي صوتك شويه عشان الناس اللي كانوا حواليك من شويه وقلت لي ان هي غلط يسمعوا؟ يعني هزرت معاه، لانه انا برضو اقدر الناس اللي تغير مواقفها. يعني انا اشكر له كذلك هذا الشخص زي، وفكرني بالمدرسه بتاعت الصف السادس اللي قالت لي انت عبقري لما حليت حاجه زي كده. رجع لي تاني نفس الشعور، رغم ان المستوى العام بتاعي في كليه العلوم مثلا كان مستوى يعني جيد جدا، مش اكتر من كده. ما كانش على القمه، لان انا كانت ليا وجهه نظر اخرى. يعني كنت مركز على بعض المواد اللي انا اهتم فيها في المجال العملي، بخلاف النظريات ونشأة الارض والحاجات اللي هي الاكاديميه البحته دي ما كانتش تستهويني. وانا عارف نفسي ان لو الشيء اللي قدامي لا يستهويني مش هعمل حاجه كويسه فيه.
خلاص دي طبيعة، يعني أنا مش هقدر أروح بقى أغير الطبيعة ديت إلا إذا كانت في المجال التطبيقي، يعني في العمل في البترول مثلا. فوجودي في الصناعة غير وجودي في مكان أكاديمي. المجال الأكاديمي أستطيع أن أهمل بعض الأشياء التي لا أجدها مثيرة للاهتمام أو ذات أهمية كبرى لا تستهويني، فطبيعتي ان انا مش هعمل فيها مجهود كبير، مش هتفوق فيها. انا عارف كده، والمدرسه شرحت لي وانا اقتنعت بكلامها. لكن في المجال العملي اللي هو مثلا مجال البترول اللي انا اشتغلت فيه بعد كده، مفيش حاجه اسمها لا تستهويني، لان كل شيء بيحدث او كل المشاكل المطروحه او الامور التي يجب ان نجد لها حلا كلها على درجة واحدة من الأهمية. لأن عندك كلاينت وعنده مشاكل وعايز منك رأيك وعايز منك تقييمك وعايز منك قرارات واضحة مدعمة بالأدلة والحيثيات. فدي أنا تعاملت معاها إنها على درجة قصوى من الأهمية ويجب أن يتم إيجاد حل لها. ما ينفعش أقول دي مش على مزاجي، لأن ماليش بديل هناك، وما هوش مجال أكاديمي عشان بس أثبت للأساتذة أو البروفيسورز بتوع الجامعة إن أنا شخص فاهم المادة وكذا. فممكن أفهمه إن أنا فاهم 70% مثلا، مش مشكلة، لكن في الشغل 70% مش هتكفي. 70% هتعمل كوارث، سواء من الناحية السيفتي والهيلث او من الناحيه الماديه، يعني مش هتعدي على خير. لازم كل المشاكل اللي الانسان بيقابلها في المجال التطبيقي للعلوم لازم يكون يتخذ معها اقصى ما يمكن اتخاذه من الاجراءات التي تاتي بنتائج ايجابيه، اقصى ما في الوسع. ولذلك الحمد لله برضو في المجال العملي بتبني هذه الأفكار حصلت على نتائج مشرفة حتى على المستوى العالمي. وهبقى أتكلم بالتفصيل عن مجال صناعة البترول، وإزاي الإنسان لما يكون عنده شخصية قوية وفاهم اللي بيعمله المطلوب منه يقدر يحصل على نتائج مبهرة. لكن هنكتفي النهاردة بمثالين بس. مثال هو الصف السادس، وازاي فهمت من الأستاذة نقاط الضعف والقوة عندي وبنيت عليها. في كلية العلوم ازاي فهمت ان انا لو في معمل وعندي بعض المعطيات ممكن بسهولة جدا اصل لنتيجة وتحديد المسامية او البروزتي بتاعت صخر معين من النتائج اللي قدامي بدون عمل تجربة. وإن كان بالنسبة للمعامل دي هم لازم يعملوا التجارب، ولكن على الأقل هيكون عندك نتائج مسبقة بالحسابات إن الصخر ده البروزتي بتاعته قد كده. نعمل بقى التجربة العملية اللي هي المتوقعة من المعمل اللي هو يعملها، ونشوف الواقع، نشوف الواقع ونقارنه بالحل النظري عشان نتأكد. ولو تطابق الحل النظري مع الحل العملي ده يكون شيء عظيم جدا، ونتأكد تماما من ان احنا حصلنا على نتائج إيجابية تفيد ما بعد ذلك من الإجراءات.